بانكيك بزوج حبيبات تاع البيض، عطاتني 20 قرص، يعني انا لصقت حبه مع حبه، عطاتني 10 تاع الحبيبات، وانا حشيته بال banane والشوكولا هكا، وتقدروا تزينوه، تزينوا قلت لكم اختياري. انا درت شوية تاع قوقو effilé وشوية تاع sauce caramel. شوفوا البنات جا ولا اروع، جا خفيف، جا هشيش، جا تبارك الرحمن، حاجة ساهله خفيفة بالخف توجد ويحبوها بزاف الدراري. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كي راكم دايرين البنات؟ راكم غاية مريحين بخير عليكم. جبتكم وصفه ساهله خفيفة ظريفة وبزاف بنينه ويبغيوها لي الدراري. غادي نشارك معكم بانكيك. انا عندي زوج حبيبات تاع البيض، ندير كمية مليحة. قريصه تاع الملح، 5 غادي ندير la vanille، وهنايا عندي كاس قل ربع تاع السكر. وصفه ساهله وسريعة غير بال fouet. رايحة نضيف لها كاس قل ربع تاع الحليب. توجد كما نعرفوا بدات السخانه، نبغيو حاجة هكا سريعة والزوز يبغيوها بزاف الدراري. وهنايا عندي ربع كاس تاع الزيت، ونبداو نضيفو الفرينة. الفرينة وعندنا ثانك وحده خميره حلويات، بما اني دايرة جوج بيضات ندير وحده خميره حلويات. نخلطو حتى نتحصلوا على عجينه ما ثقيلة ما خفيفة، ما كيما les crêpes، ما بين les crêpes وما بين البغرير. ساهله نديروها في وقفه. حتى نتحصلوا على الخليط هذا البنات، ما ثقيل ما خفيف، ونبديو مباشرة نطيبو فيهم. زينك واحد يزين كش ما يبغي. انا هنايا عندي حبيبه تاع ال banane هكذا وشوية تاع sauce chocolat، وكل واحد يزين كيما يحب. هكذا ندير هكا شوية قوقعه effilée، ولا نتوما زينو كيش ما تبغيو. ها هي دي، غادي نكمل كامل الكمية ونولي معكم البنات. ها هي الكمية اللي عطاتهاني، عطاتني كمية ما شاء الله، عطاتني 10 الحبيبات هكذا متلاصقين، يعني عطاتني 20 حبيبه تاع بانكيك. غادي نقسم معكم هكا حبيبه تشوفوا. ما شاء الله تبارك الرحمن. والتزيين يقعد لكم اختياري. انا درت كما شفتوا البنات، انا درت، شوفوا ولا اروع. شوفوا البنات، درت هذيك الحبيبة تاع البنان في الوسط، ودرت منها ومنها درت صوص الشوكولا. نتوما ديروا شوكولاتة الطلاء اللي عندكم ديروه البنات. شوفوا جا ولا اروع تبارك الرحمن، جا خفيف البنات، جا خفيف تبارك الرحمن. درت هذيك صوص الشوكولا، نتوما تقدروا ديروا شوكولاتة الطلاء، ديروا la confiture، ديروا كما حبيتو. المهم النتيجة ولا اروع. حشيتها بالبنان، تقدروا ديروا لها les fraises، تزيين يقعد لكم اختياري، تقدروا ما ديروا له والو. جا ولا اروع تبارك الرحمن.